أزمة مناخية عالمية، كوارث بيئية، وتهديدات بانتهاء البشرية، وتنافس دولي للوصول إلى طاقة نظيفة. فهل تصدرت كوريا الجنوبية هذه الدول ووصلت إلى القمة بأكبر مزرعة بحرية لتوليد الكهرباء بتكلفة 43 مليار دولار؟ إليكم الحكاية. كوريا الجنوبية والصفقة الخضراء. قبالة سواحل مدينة أولسان الصناعية بكوريا الجنوبية، قررت الحكومة الكورية الجنوبية بناء أكبر مزرعة رياح بحرية في العالم، والتي تعمل على التوربينات العائمة. وقد أعلن الرئيس الكوري الجنوبي مون جاي أن هذا المشروع بلغت تكلفته 43 مليار دولار في سبيل سعي كوريا لتصدر الدول المعتمدة على الطاقة النظيفة، خاصة مع أزمة المناخ العالمية الحالية التي تهدد البشرية، واستنفار الدول الكبرى للبحث عن مصادر نظيفة للطاقة للحد من الانبعاث الكربوني وإيجاد بديل عن الوقود الأحفوري. ومع حلول عام 2030 ستنتهي كوريا من بناء مزرعتها التي ستبلغ طاقتها المركبة 8.2 جيجا واط، أي ما يعادل كمية كهرباء مولدة من 6 مفاعلات نووية معا، وتفوق بذلك الطاقة المولدة في مزرعة والي إكستنشن البريطانية بأضعاف، إذ تنتج والي إكستنشن وهي اليوم أكبر مزرعة رياح بحرية في العالم 6.59 ميجا واط. ما هي مزارع الرياح البحرية؟ تعتمد مزارع الرياح البحرية على توليد الطاقة عن طريق الرياح من خلال العنفات، ويعد كارلوس فيروش أول من اخترع العنفات، وذلك عام 1888، وكانت آنذاك عبارة عن 144 شفرة من الخشب، وبشكل لافت للنظر استطاعت توليد 12 كيلوواط من الكهرباء تقريبا. مع مرور الأيام تطورت العنفات الريحية، وبدخول العام 1930 باتت غالبية المنازل الريفية الأمريكية تعتمد على الرياح كمصدر لتوليد الطاقة الكهربائية، خاصة أنه في ذلك الوقت لم تكن خطوط الطاقة الكهربائية قد وصلت إلى تلك القرى. لكن ومع وصول خطوط الطاقة إليها تراجع الاهتمام بالعنفات، وبات الاعتماد بشكل أكبر على الطاقة العادية، لدرجة أن طاقة الرياح باتت أمرا منسيا، رغم أنها تعد من أسهل الطرق لتوليد الكهرباء وأقلها تكلفة، إذ يقوم مبدأها ببساطة على تحرك الهواء الذي تحوله العنفات المصممة بحيث تعيق تحرك الهواء، ليتحول الجهد التي تبذله في إعاقة حركة الهواء وتبطيئها إلى طاقة كهربائية. ويتم تصميم العنفة وفق مبادئ علمية دقيقة لتتمكن شفراتها من توليد أكبر قدر من الطاقة، وذلك وفق عوامل محددة، أهمها دراسة ديناميكية الهواء، وهي علم متفرد يأخذ بعين الاعتبار سرعة الهواء وتصميم العنفة والشفرات، تماما كمبدأ تصميم أجنحة الطائرات. أما عدد الشفرات القياسي فقد اعتمده العلماء ب3 شفرات، وهو العدد الأمثل في هذه الحالة، فالشفرات الأقل من 3 لا تحقق المطلوب، بينما العنفات بشفرات أكثر من 3 تسبب ممانعة كبيرة للرياح، تؤدي إلى خفض الطاقة المولدة وتجعل العنفات أقل كفاءة. لذلك يعد الرقم 3 هو العدد السحري لعنفات الرياح، وذلك تبعا للهندسة التصميمية للعنفة التي تنشد الحصول على أعظم طاقة من الرياح لإنتاج أكبر قدرة كهربائية ممكنة وبكفاءة عالية أيضا. مزرعة بريطانيا الريحية تهبط للمرتبة الثانية عالميا. قبل المزرعة الكورية كانت مزرعة والي إكستنشن الريحية المقامة على الساحل الشمالي الغربي لإنجلترا، والتي تأسست عام 2018 أكبر مزرعة ريحية في العالم، حيث تمد أكثر من نصف مليون منزل ببريطانيا بالكهرباء، وتمتد على مساحة 145 كيلومترا مربعا في البحر الأيرلندي.
أي ما يعادل مساحة 20,000 ملعب لكرة القدم تقريبا، وتضم 86 توربينا تكفي لإمداد 590,000 منزل بالكهرباء، وحجم التوربين الواحد منها ضعف حجم ساعة بيج بن البريطانية. ورغم كل هذه المساحة والمواصفات، فإن الطاقة الإنتاجية لهذه المزرعة تبلغ 659 ميجا وات فقط، أي أقل بكثير من المزرعة الكورية التي ستتصدر مرتبة أكبر مزرعة ريحية بحرية في العالم. إضافة إلى إنجازاته في مجال الطاقة النظيفة، سيوفر المشروع الكوري الجديد ما يصل إلى 5600 وظيفة، ليضاف هذا الإنجاز إلى فوائد هذا المشروع. فما رأيك بهذا المشروع؟ وما هي خطط بلادك للحصول على طاقة نظيفة؟